Il a soudé définitivement l'unité algérienne. هي l'amazigh en tant que langue officielle و يناير en tant que journée officielle chômée. هذا القرار ما يسحقش الاحترام والقدر. هاي المازيغيين ايه ولا لا؟ لو تروح وين تحب فيه الجزائريين، فيه الجزائريات، ونحتفلوا بالمولود وبالناير و de temps en temps نديروا ال nouvel an. درك واحد يقول لك الناير، في الناير، الناير تاع السنة هذه ما تصوروش الفرح على l'ensemble des Algériens des Algériennes على l'échelle nationale. هذا المكسب تاريخي ولا لا؟ اللي موالفين من برا يستعملوا الامازيغية ولا الناير باش يخلقوا الفتنة ماتوا، terminé. terminé الخلاط ولا ال fonds de commerce ولا هذيك كيما تسميو هذيك الشبكة تاع الخلاط مشات تروي. donc نحنوا لعيننا حنايا كنقابيين، c'est bon، حنا حنا عندنا.